الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مشاهدي الكرام، من أكثر الأمور التي تحدث اضطرابا وخللا في المجتمع الشائعات. والشائعات تلكم الأخبار التي يتداولها الناس دون التأكد منها والتثبت من مصدرها، وهذا يؤدي إلى حدوث خلل في أمن المجتمع وسلامته. ولذلك سمى الله عز وجل مروجي الشائعات بالمرجفين، أي الذين يحدثون إرجافا واضطرابا في المجتمع. فقال تعالى: لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ولأن ديننا الحنيف يسعى إلى إقامة مجتمع يسوده السلام والمحبة، فقد وضع منهجا متكاملا لعلاج الشائعات. وملامح هذا المنهج تتمثل في عدة أمور. أولها أن الإسلام حث على ضرورة التثبت من الأخبار قبل ترويجها، فالله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. فالواجب على كل إنسان أن يتثبت من صحة الخبر قبل أن ينشره، وهذا سلوك إيماني قويم. يذكر مثلا أن سيدنا عمر بن الخطاب كان سيدنا أبو موسى الأشعري جالسا معه في مجلس، فروى حديثا لرسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيه: إذا استأذن أحدكم ثلاثا فلم يؤذن له فليرجع. فقال له سيدنا عمر: ومن يعلم هذا؟ لئن لم تأتني بمن يعلم ذلك أو بمن يعلم ذلك لأفعلن وأفعلن. فخرج سيدنا أبو موسى الأشعري إلى مجلس الأنصار وأخبرهم الخبر، فأتى سيدنا أبو سعيد الخدري وشهد معه. هنا قال له سيدنا عمر: يا أبا موسى، أما إني لم أتهمك، ولكني خشيت أن يتقول الناس على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهنا سيدنا عمر لم يشك في صدق سيدنا أبي موسى، ولكنه أراد أن يعطي الناس نموذجا عمليا في ضرورة التثبت من صحة الخبر قبل نشره. كذلك من ملامح المنهج الإسلامي لعلاج الشائعات أنه حذر أشد التحذير من الكذب والغيبة. ففي شأن تحريم الكذب قال تعالى: إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. وفي شأن تحريم الغيبة قال تعالى: ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. كذلك نجد الشرع الشريف يتوعد مروجي الشائعات بالعذاب الأليم، فالله عز وجل قال في شأنهم: لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. وقال تعالى في شأن المنافقين الذين روجوا للتهمة الباطلة في حق السيدة عائشة رضي الله عنها، قال تعالى: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. إخوة الإسلام، كانت هذه بعض ملامح المنهج الذي وضعه الإسلام لعلاج الشائعات، وفي اللقاء القادم نستكمل حديثنا حول هذا الموضوع، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.